في بالي بيك مخمجه بالتصاور في تليفونك وعلى captureات مستحفظ بها، واكيد ما تحب حتى واحد يشوفهم ولا يفيق بهم. تبعني نوريك اقوى مخبأ سري في تليفونك، الشيطان الاحمر ما يطلعهمش. الشيطان احمر هو، والباهي في الحكاية انك انت الوحيد اللي تنجم تدخل للتصاور هذوما بكلمه سر اللي انت تختارها. OK، تبعني نوريك. قبل هذا abonner كان ماكش، عامل لي نقرتين على الشاشة، ضغطه مطولة هنا اخوي، اعمل اعاده نشر باش ما تضيعش الفيديو و let's go. باهي، هذه هي l'application باز تمام متطوع بالكم في commentaire. هذه هي l'application اللي هي calculatrice. OK، اللي يشوفها يسخيبها calculatrice عاديه، normal تحسب هي عاديه. OK، il suffit تكتب ال mot de passe اللي انت اخترته اول ما هبطت l'application، باش يطلب عليك تكتب mot de passe. انا اخترت 1 2 3 4 5 6. حرفيا بالرسمي باش يدخلك التليفون واحد اخر في وسط تليفونك. OK، تنحي publicité هذيا، يطلع لك تليفون بالرسمي، تليفون واحد اخر في وسط تليفونك. الحصير ما تفهم شيء، كل شيء موجود. هايك الجاليري هذه نتاع تصاور، هنا تصور حاجات ما تشوفها كان انت. OK، تدخل الجاليري كي حاجتك باش تخبي تصاور ولا كذا، تعمل هنا ال plus هذه. OK، تنزل عليها، تعمل importer photo ولا vidéo. importer معناها باش تجيبه من الجاليري نتاع التليفون العادي نتاعك انت، تعمل autoriser، تختار التصاور نتاعك الكل وتحطهم غادي، ما يفيق بهم حتى واحد. عندك فيها كل شيء ياكل المعلم. هنا الواتساب زاد موجود هنا، واتساب مخفي، كل شيء مريكل، ما تتمهمش. هذاك علاش ديما نقول لك احتفظ بالفيديو باش ما تضيعوش وتبقى تفركس عليه. OK، كان عندك اي استفسار اخر ولا حاجة مش فاهمها في تليفونك، تنجم تكتب لي تعليق وانا نجاوبك، ولا كان عندك اقتراح على شنو تحب نحكي لك في الفيديو الجاي.